السلام عليكم الإخوة والأخوات، مرحبا بكم من جديد. أولا صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم السلعة وصلت ما شاء الله، كما كتشوفوا في الفوطو راه وصل الطرز الفاسي من جديد، يعني design جديد وحاجة جديدة عاود. الأولى راه تسالات، هذه راه وصلت. اللي بغات شي حاجة مرحبا، تسكريني فوتو الخاص. لحد الآن راه الكمية موجودة، ولكن راكم عارفين هادشي ديال التقليد هي كيطير. كاينة هادي، كاين ال pack ديال العروسة، شي حاجة واعرة كما تشوف. طرز الفاسي الأصيل. ألف مبروك حفصة. كاين داك اللون الخضر وكاين في الازرق، اللي بغاتو في الازرق موجود واللي بغاتو في الخضر موجود. les nappes ديال الطابلة حتى هما جاو، كاين في الخضر والازرق حتى هما. 12 سيرفيتا و les nappes. الطابليات موجودين. هادو الغطا ديال الصينية كان في الخضر والازرق والذهبي هما موجودين. كيماس هادو. المهم هادشي كامل ال pack ديال العروسة راه موجود، خاصة غير البلغة مازال ما وصلتش، اما كلشي راه كاين الحمد لله. كاين طايات اللي كاين L وكاين deux XL وكاين XL وكاين 3 XL، هادو هما اللي كاينين. يلا الاخوة والاخوات ما تنساوناش ال partage، اللايكات، تهلاو في راسكم.